لو لا لا لا، لو مثلا امسك هذا، دخلت البيت وتروح سيدة حال ابوك، تفتح له هذا ال box. زين. كيف ردة فعل ابوك؟ خليني ترى. والله والله. لا اضحك ترى. زين، لا ماشي. تخليني اضحي. ماشي مشكلة لو ايغمر ايغمر. ها. ما اتدخل، ما غمرت، ما يدخل. ايغمر سعيد حرفا. بس عشان اقول لك حاجه، هذا ال box، اول حاجة ان ال box، شوف تشكيله ال box، شوف ال box جلد مرة معطني شكل ال box. هذه الطريقه، ثلاثة عطور، وعندك هذا عود توله، عند هذا وين؟ جيب حطب العود، وعندك هذا حطب العود، وعندك هذه الغرشه كريستال. بكم هذا؟ سابقا سعره 53 ريال، الحين 41 ريال. انا بقول لك حاجة، وفوقهن 5%. فوق. من طرف مختار 5%. يعني. وابوك ما يغلى هذا علي، هذا ابوك ما يغلى علي. ما تدري، اي وانت لا تتدخل. انت ايغمر، بس ايغمر اعرفه. بس بقول لكم حاجه، عندهم اكثر من box، البوكسات عندهم في كل مكان، وفي box بيعجبك، ولكن ركز لي مع هذا ال box المختلف تماما. عندك هذا ال box، تبغى تتزوج صح؟ مثلا تبغى تتزوج صح؟ ما عليك. كلك مشاكل صح؟ سمعتك ما زينة صح؟ ايوه. شيل حال عمك. والله يرضى. شيل حال عمك. عم خلينا عيونك. خلينا انا اشرح لك. عندك هنا مبخره. حلو. عندك عطرين، حلو. عندك هنا اربع عطور. بعد وهنا لحم. اربعة دهن، تسوي لك مسك، عود، اي حاجة هنا. هذه فاضية، بتختار تسوي واحد يعني. له هذه تحط لك هنا عيديه، تحط لك فلوس. أيوة. عيديه حال عمك اللي بتزوج من عندهم. زين، حلو. وهذا البخور. هذا البخور ثلاث بس انت ما انواع. تستحقه. كيف؟ ما يستحقه. عندك حطب عود واثنين بخور. سابقا سعره كم ابو هباش؟ 210، حاليا 126. لا، وازيدكم من الشعر بيت. 5% من اللي طرف جاي من مختار. طرف مختار الصقري. 5%، وعاد الحسابة تحسب كم ما يطلع لك ال box. خلينا احسب لكم كم من 210 من طرف مختار كم بيطلع لك. لما يعطيك من طرف مختار من 210 يصير 119 و700 بيسة هذا ال box، وعليكم بألف عافية. أبو هباش متجنن فيه ترى، بياخذه. والله العظيم لو تساعدني بس 100 ريال، والله العظيم اخذه. كم مساعدة؟ 100 ريال وانا ادفع 17 دخيل، ها. بشر. عمل لي ها؟ بشر اخبرهم سالفة اللي صايرة. ما اريده، معذور، باخذ. لا لا، بخبرهم، خذوا خذوا. زين. خذوا وخبرهم والله السالفة. لا، اللي ما تخبر شيء والله. اخبرهم آخذ- السالفة. اي. السالفة اللي صايرة. تشوف راجع اليوم من محكمة صالح من محكمة. جيب لي ذا، جيب لي ذا. بس خلاص، ماشي يا حبيبي، جيب لنا هذا، جيب لنا هذا. انت خله مكانه. ما قدرت تزور فرعهم او انه ما في فرع قريب منك، بحط لك رابط الكتروني، ادخل هناك وتسوق من الرابط الالكتروني، وبحط لك هذا الكود، كود الخصم بعد التخفيض اللي عندهم، كود الخصم لمختار الصقري. اكتب هذا الكود في الموقع الالكتروني ويخصم لك 5%، وعليكم بالف عافية. لا تفوتوا عطورهم، لا تفوتوا عطورهم لانها تخبل. عاد الحين يا اهل المصنعة، خلونا اخبركم موقع المحل وين بالضبط. عندك هذا دوار الطريف، تدخل على السوق، هنا موجود نخبة العود. تعالوا، عليكم بالف عافية. هيرا. ريحت اموري معاه، ريحت اموري. رجع رجع. رجع. رجع، هذاك مو هذا اغراض خفيفة، وانت وانت خفيف. رجع. تاح. من يدفع؟ جابوا جيم كريل. ها.